عمي هاي بالزعفرانيه اللي يقول ماكو رمي حي. باوع عمي، باوع خويا، باوع باوع خويا، باوع. هاي اهل الزعفرانيه، وحده ما طاقة هنا. هاي اهل الزعفرانيه، شوف هاي ضربوهم الصبح. صور سيارات، هذا الحي، صور سيارات. هاي الهمر، صور على الهمر. ايه بس هاي الهمر. لا لا لا، قربوا يا شوف هذا كله حي. لا يا عوف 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 البشار. هو شو تسوي؟ هم كلهم ناس ساقطه. مكافحة الشغب مو الاتحادية، الشغب هذا دا يجي الشغب ما نعرفه منين.